برشا لاموك لسعد. لا، عادل هذاك التونسي، تعرف التونسي كي يبدا فرحان تشوفه في وجهه، التونسي كي يبدا حزين تشوفه في وجهه، التونسي كي يبدا عنده فلوس تعرف عنده فلوس، التونسي كي يبدا فقير تشوفه اللي هو فقير. انا ما ندخلش للتواليت نبكي ونخرج. كان صدام حسين وما دراك، وقت تشوف القهر تبكي. هما اللي يقول لك اسعد جرده يقولش عليه ولا اللي تعرفوا اسعد جرده انت. انا انسان عندي احساس، côté humain. انا وقت اشوف القهر نبكي، انا كي نشوف الناس الفقراء نبكي، انا نشوف انسان ما عندوش عشاء وانا لاباس بيا نمد له اللي عندي. مش حكاية هاو بكاه. فما des chroniqueurs حاطينهم كانوا يلعبوا قبل في الكوره، نهار اللي تدرب وتراني جمعية كيما الرجاء كيان كبيرة وتراني المستير فز بها titre وتراني l'Étoile، وتعرف في الليل ما ترقدش comme entraîneur. هذوما ملاعبيه لعبوا كره وكملوا carrière هم، شدوا احداث نوفل الورتاني، بلغ له سلامي، فهمتني؟ تحية زميلنا نوفل الورتاني طبعا. بلغ له سلامي ويضحك، c'est normal عادي. اليوم انت حياتك كاملة تعدي في برامج تاع كوره. اليوم الناس الكل ولا تعمل في برامج تاع كورة خاطر اكثر نسبه مشاهده، اكثر نسبه مشاهده. اليوم جيب ثلاثة من الناس ملاعبيه واعمل بهم استوديو واحكي على الكورة. اي لا، نحكيو احنا على القهر اللي حسيت، انت قلت حسيت بقهره وحسيت بظلم تسلط عليك. bien sûr عادل، انا اعطيت كل شيء. انا suis un entraîneur، انا من اللي عمري 7 سنين في ال terrain تاع الكره، بديت من ريانا ومشيت لبرشا جمعيات، وصلت اليوم entraîneur، وصلت اعطاني ربي راني جمعيات كبار كما في تونس كما في المغرب كما في ليبيا والحمد لله. لكن كي تشوف القهر، هذاك صدام حسين وما دراك بكاه، حرب الخليج، les grands قالوا لهم ناش بكيت، قالوا لهم القهر تاع les Américains اللي عملوا فيه. انا كيف كيف، انا قلت كي نعمل 56 ماتش ونخسر فيهم ثلاثه، بس خير روحي je suis le roi، نلقى روحي لبرا. كي نرجع نلقى جمعية باش تطيح division 2، 2 points باش تطيح division 2. الرجاء كي تبدا حاجتها بمدرب 1000 CV. وقت اللي مشيت انا j'étais le cinquième entraîneur، كنت المدرب رقم 5، ما عادش فما حتى مدرب، حتى اولاد الجمعية اللي كانوا يحبوا رانيوها هربوا. 2 points على match ال barrage، لعبت باسمي ومشيت قمرت، كنت النجم نتمحاه، c'est fini، اللي هزيته الكل يتنحى لك. شبيك تلعب مع الرجاء في ال relégation؟ واول ماتش لعبناه contre زمامرة، c'est une équipe deuxième classement، وربحنا 2-1 ورجعت. وجاوني وقالوا لي الملاعب هذا ما يلعبش، ضيع بيلانتي.